السلام عليكم، واش قالوا؟ نتمنى تكونوا مزيانين. كما سبقت لي انني بارطاجيت معكم الفيديو الاول كيفاش كنشد TNT فقط عن طريق انني كنربط الكابل اللي كيجي من الطبسيل اللي مخدم به غير نايل سات، كنبرونشي مع التلفازه وتيخدم ليا عادي. في هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم طريقه اخرى اللي هي تقريبا راه كلشي كيديرها، تتبقى على حساب التغطية ديال القنوات البث الارضي واش كاين عندك مزيان في الدار او لا. الا كدير كابل فقط انك تقدر دير الكابل عادي تبرونشيه مع التلفازه كما كتشوفوا، كدير هاد التويشيه ال ديال TNT، كدير 3 دراهم حتى 5 دراهم، كتبرونشيها مع التلفازه. كابل يكون شوية طويل وكتختار اي اختيار من عندك، سواء عندك انك عندك l'antenne صغيرة سواء ما عندكش. انا في هذه الحالة ديالي دايرة غير antenne ديال الروتور، كان عندي واحد الروتور خديت منه l'antenne ومبرونشيتها مع الكابل وخدامه ليا عادي. في الفيديو بغيت نوصل هذا ال message، التغطية ديال القنوات الارضية كتختلف في كل بلاصة. بحال دابا انايا راني حركت l'antenne فراه مشات الاشارة، يعني خصك تقلب على البلاصة اللي فيها ال réseau مزيان. مثلا انا فيكسيتو هنا هي جات الاشارة. غنحاول نبارطاجي معكم واحد القائمة فيها جميع الترددات ديال البث الرقمي الارضي في المغرب، في جميع المناطق ديال المغرب. يكفي انك تدخل التردد اللي عندك بلا ما تحتاج انك دير البحث الاوتوماتيك اللي غيستغرق منك بزاف ديال الوقت وغتبقى ديما تالف. كتمشي فقط للبحث الرقمي DTV او على حساب التلفازه اللي عندك. انا في التلفازه كما كتشوفوا analogue numérique، يعني ماشي manuel. كدير analogue numérique في التلفازه ديال فيزيون وكتمشي للتردد. التردد عندي هو 490. هنا كتشوف ال signal وكتريقل على خاطرك. غنبارطاجي معكم واحد ال PDF في جميع الترددات في كاع المناطق ديال المغرب كما كتشوفوا هنايا في الصورة. هادشي اللي كان، نتمنى ان ال message يوصل. كنعتذر على رداءة الصورة، اللي كيهمني انني نوصل المعلومة. الا احتاجيتو شي معلومة اخرى كتبوا لي في التعاليق او لا صيفطوا لي في الخاص. تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.